والقمره فوق مني، وبقيت كندرع غادي. حتى لواحد اللحظة فهمتي كيبداو يدوزو مع حدايا دوك الباطوات. ملي كتشوف شي bateau جاي، ملي كيتم دايز مع حداك شي bateau، داك ال bateau ما كتعرفوش واش جاي قاصدك، واش غادي جنب، واش غادي يعرض، حتى كيقرب حداك بواحد المسافة قريبه عادش كتاكد باللي راه غادي يدوز من حداك. وعاقل له واحد ال bateau اللي مكتوبة فيه Africa Morocco Line ديال المغرب، داز من حدايا واحد شويه، عاد واحد شوية وهي تبان ليا هما يبانوا لي الضواو ديال l'Espagne، هما راه كيبانوا ليا، ولكن باش نوصل ليهم راه بحال ما غاديش، بحال واقفة في بلاصتك. وبقى عندي داك الامل باللي غنوصل ليهم، بقيت كنضرب كنضرب كنضرب. واحد شوية بدا كيطلع داك الصبحيه، معنا تلاحيت معاش، راه تلاحيت مع 10:30 ديال الليل، 10:30 ديال الليل اخويا بدر، من البلايه ديال المغرب، من طريفه، من بلاج داليا. قلت لك ولا كيبان لي داك الضوء، وبقى عندي داك الامل، كنقول راه غنوصل ليه، وكنقول مع راسي راني في بلاصتي. وبقيت كنضرب واحد شويه، بدا كيطلع داك الصباح، صافي حتى 6:45 ديال الصباح شديت في الكوشطه ديال l'Espagne. هادشي راه ما غايجي حتى واحد زعما. لا لا، ما يدخلش. شوف، هادشي مستحيل، ولكن الناس اللي كيعرفوني والناس ديال الحومه ديالي اصلا قلت لك راه دوزت واحد l'interview مع ديك الاذاعة DW ديال المانيا، دوك جاو عندي خلصوا عليا وداوني لتونس، درت معاهم واحد interview تما. عندك l'interview في التيك توك ديالي؟ اه، عندي l'interview عندي، بغيت نصيفطو ولكن في لا، واش درتيه في تيك توك؟ التيك توك ديالي عندي فيديوهات، وعندي chaîne في اليوتيوب، راه ضاربه المشاهده، راه عندي مليون ديال المشاهدات في la chaîne ديالي. يعني انت يا اول مغربي 2017. اللي حرق من القصر الكبير ب les palmes وال combinaison، ياك كيقول لي combinaison؟ اه. اول بدر. مغربي اللي شي مني حرق. هودت للمغرب، انا في ال bateau، سهل عليا الله وقاديت ال situation ديالي وهودت المغرب. لا، بلاتي بلاتي، انا نهضروا على هذا الموضوع هذا دابا. ولا بغيت نقول لك، مني شفت هذاك البحر، انا وليت كنكذب في راسي، وليت كنقول واش انا قطعت هذا البحر هذا؟ ما يمكنش، مستحيل. دابا انت يا اول مغربي اللي حرق ب les palmes وال combinaison ولا شنو يقولوا ليه، من القصر الكبير، من القصر الصغير الخزيرات ولا طريفه، فين الخزيرات ولا طريفه؟ الطريف والخزيرات، الوسط، في دوك الجبال اللي كيبانوا القراب. OK، انت دابا غتقول اول مغربي اللي حرق ب les palmes. نقدر نقول لك اخويا بدر، شتي في الحرقة ديالي في 2017 بهذه الطريقه، تعرف شحال ديال البشر حرق مورايا؟ راه بحال قلتي حليت واحد الباب اللي كان بنادم كيشوفو صعيب ولا كيشوفو ساهل. راه امه ديال عباد الله حرقات مورايا، كاين اللي دار بوكيه، كاين اللي دار كاياك، كاين اللي دار chambre à air، كاين اللي قطع ذراع، بزاف ديال الناس اصاحبي. دابا انت واش كتشجع على هذا الشيء باش يحرق لا. الناس؟ لا لا، خصوصا انا اللي كيهضر معايا وكيبدا يستشر معايا في هذه المعلومات، كنقول له خويا اسمح لي، ما نقدر نقول لك حتى شي حاجة على هادشي. انا راه ما تنشجعش انا باش لا، لا. يحرقوا الناس. انا اللي كيدوي معايا، علاش انا جات قصة اخرى عاوتاني اخويا. باش غنهضر معاك رجل. نيش، لاحقاش كاينين بزاف ديال الناس كيسحابهم انا كنشجع الناس باش يحرقوا. خويا بدر، ما كنشجع حتى شي واحد يحرق انا خويا. وجوج ولاد دربنا، جوج انا ولاد لن دربنا. اشجع. بدر. ما كنشجع حتى شي واحد يمشي يحرق. لا، غير غنجيك، غنقول لك كنسمع واحد القصص الكلمة. وصافي، كنسمعوا بدر. قصص، كنتسناو بالقصص. بلاتي نكمل لها هذيك، كمل لي، خليني نكمل. انا راه ما تنشجع حتى شي واحد يمشي يحرق، باش نقولها لكم النيشان. انا كنتمنى اي واحد يجي لاوروبا قانونيا ويخدم قانونيا ويجيب معاه ديبلوم. باش نشجع شي واحد يمشي يحرق ولا يموت في البحر، انا لا علاقة لي مع هذا القلاوي هذا. راه مع ذلك وشدوني وصيفطوني في ديك الحرقه. OK، شدوك. شحال دوزتي في l'Espagne فاش حرقتي؟ وتا من الزهر ديالي انا مع خرجت مع غادي مع داخل طريفه، بالضبط داخل طريفه، وقفوا عليا ال Guardia Civil. Guardia Civil وقفوا عليا، انا باقي ما كندوي لا اللغة لا حتى شي حاجه. مع شافوني باقي خارج شوية مكرفس ومجروح من هنايا، رجليا غادي كنعرج بهم مجروحين تمايا. عرفوني يلا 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 طايح، عرفوني يلا طايح، يعني خارج لي حق باطيره ولا المهم خارج جاي من المغرب. ديك الساعة داوني كروز الروخه، داويت واللعيبات من كروز الروخه داوني للجيور، داوني للكوميساريه. الكوميساريه ضربت فيها 3 ايام، دزت عند الخويس، الخويس صيفطوني سترانخيريه ديال الخزيرات. سترانخيريه ضربت فيها 40 يوم. كان عندي امال على انني غيطلقوني تمايا، كنكتب لهم في البريات، فهمتي، راه هكا شنو اللي خلاني حرقت وكيفاش جيت واللعيبات. ساعة ما ذلك ما عقلوش عليا، ضربت 40 يوم ما يصيفطوني لسبته، من سبته خرجوني الفنيدق تما، ضربوا لي داكشي كامل في ال zéro. هي فين جاو عندي بزاف ديال les pages، جاو عندي بزاف ديال les pages، جاو عندي حتى للدار صح والله العظيم. هي فين درت هذاك l'interview مع دوك الناس ديال DW، صافي. وموراها ريحت في المغرب، ريحت في المغرب ثاني تقريبا واحد 6 شهور، ريحت مع ماي الدار كدا وانا نهود لطنجه. هودت لطنجه ثاني، مشيت رجعت للقصر الصغير، ولكن هاد المرة ماشي نفس الحرقه. مشيت لواحد الدوار تما كاين في واحد الجبل كيطلع على المرسى، ريحت تما، كريت تما واحد السداري وليت كنطيح فيها الراس، وبقيت كنهود للمرسى، كنهود كنحقز معاهم في الكرياجات تما ونعوم الباطوات. ضربت فيها حتى هي 5 شهور ونص ديال التكرفيس في المرسى، تجاب الله دخل واحد ال bateau compression كيمشي بالبرد، عرفتي داك السريع، دخل المرسى. ال ferry fast. ferry. Ferry باليريا، سميتو باليريا ferry. كيدير نص ساعة واقيلا إيه. هذاك اللي كيدير نص ساعه. مع بالي دخل المرسى، كنسمع الدراري كيهضروا عليه، كيقول لك حقا راه فيه واحد الضربة لتحت جيت الموتور العيبات. والله خويا بدر ما عارف هذيك الضربه، ومشيت ليه على الله. مع دخل داك ال bateau كيدير جبية. عمتي، دخلتي واحد الماء. في الصباح وواحد في الليل. دخلت انا لل port، دخلت من واحد الجهه، كاين واحد المول، سمرت عليه تما تا جا في العشيه، جا في الليل، جا في الليل اخويا بدر وانا نعوم عليه، عمت عليه في هذيك المرسى. اخويا بدر المرسى راك عارف، كاين ال sécurité، كاين الكلاب، كاين البوليس. عمت عليه واقف هو بلاصي، خليته وقف، سكت الماطر وانا نتلاح من واحد المول، بقيت غادي كنعوم بشويه، كنعوم وكنطلب الله هي هادي ان شاء الله غربتي. غادي كنعوم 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 وانا نمشي ليه اللور بلاصة الموتور، لقيت واحد القادوس compression، واحد القادوس هنا، دخلت وانا نبرك فوق هذاك القادوس هنا، بركت فوق القادوس وشديت في الحديد بحال هكا. والله ما عارف واش هذاك الموتور واش غيطلع ليا الماء، واش غادي شي موتور الحديد، والله ما عارف شي حاجه. شديت فيه وبقيت كنغوت: مصلي عليك يا رسول الله. عرفتي ديما راه الماطر، كنغوت: ومصلي عليك يا رسول الله. والله. ما زغرتيش؟ ما درتيش الزغاريت؟ ولا ما زغرتش. سمعت يا خويا بدر، سمع. صافي هو يديماري، 45 دقيقة اخويا بدر ويوصلني للخزيرات، اقسم لك بالله العظيم. وانا راك عارف عندي expulsion، خاصني نطيح تما، خاصني نخرج نسلكها، ما خاصنيش نتشد، حيت une fois غيشدوني غيصيفطوني في البلاصه. 45 دقيقة حطني في الخزيرات، مع حل الباب بدا كينزل في الناس. صافي انا مع خاصني عاوتاني نغطس باش نخرج منه، فهمتي. وقف الماطر، بقى الماء بقى كيتزعزع لا والو، وانا نهود طق، تميت غادي كنعوم مع الجنب ديال واحد الحيط، بقيت غادي كنعوم كنعوم سات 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 حتى وصلت لواحد القنيته. هاز معايا ميكا ديالي فيها حويجات، فيها passeport، la carte، لبست حويجاتي. دايز واحد الشيفور ديال واحد الكاميو، قلت ليه خويا، قلت ليه الباب، الباب منين نخرج، فهمتي. نعت ليا، قال لي راه منين عتخرج. صافي وانا نوض، تميت غادي خارج، خرجت من الباب الرئيسي en face القهاوي ديال المغاربه، restaurant تمايا في الخزيرات قدام ال port. خرجت تما عند داك اللي المهم البلاصة اللي خص يبيعوا فيها القصة، سميت ديالهم كاع. زيد هاك، كمل كمل، عارف فهمناك، زيد. restaurant. قلت لي خويا، قلت لي راه يلاه جاي حار، قلت لي راه فيا الجوع باغي ناكل اللعيبات. قال لي مرحبا بك، ريحت، حط لي واحد الطبسيل ديال سباكيتي، خشيت بوجي. برك حدايا واحد الشيفور، قلت لي خويا، قلت لي راه يلاه حرق الدابايه، قلت لي باغي نهضر مع مالين الدار، فهمتي. خفت لي يشدوني، غيشدوني عاوتاني يغبروني واحد السيمانه، ما نبقاش نهضر مع مالين الدار، غيتخلعوا، حيت مالين الدار المرة الاولى فاش شدوني 4 ايام، 4 ايام وانا غابر عليهم، فهمتي. صافي قالوا السيد راه مات وقيله. تا عيطت لهم النهار الخامس من السطر الخيريه، ما بغيتش نطيح في نفس اللقطه. عطاني التليفون، دويت مع مالين الدار، قلت لهم والو، قلت لهم انا في اسبانيا دابا، قلت لهم الا ما دويتش معاكم ولا شي لعيبه، قلت لهم راه seguro غيكون واش شاديني، فهمتي، اذا راه ما ميت ما والو. هي ديك، هذاك الشيفور عطاني دويت، صافي. داك مول البار بغى يسد، مشيت انا لواحد local نعست فيه حتى الصباح. وهذاك الشيفور اللي عطاني التليفون، والله حتى راه باقيين عندي الحوايج. هذاك الشيفور عطاني التليفون، ملي بغى يمشي للكاميو ديالو داز هو يلقى دوك الحوايج ديالي مليوحين في واحد القنت، هو يصورهم ويصيفطهم للدار. والله ما قال لي ما دار حوايج ولدكم اللي هضر معاكم دابا في التليفون. صافي، الصباح رجعت لهذاك القهوة نيت، ريحت تما. كانت عندي واحد 100 درهم مغربيه، عطيتها لهذاك مول البار، فهمتي؟ قلت ليه حط لي شي فطير وكاد 100 درهم. صافي، جا واحد. علاش ما صرفتيهاش؟ اودي يلا طايح تما، ما عارف والو، فهمتي؟ جا واحد الخطاف وانا نقول ليه، قلت ليه ودي واش ديني لسيفيا؟ قلت ليه حتى تما ونخلصك، راه عندي العائله. قال لي ما كاينش مشكل. صافي، 150 اورو. ديك الساعة انا محلب ما والو، فهمت؟ والله الا عطيته 150 اورو وصلني حتى لسيفيا. جيت لسيفيا، ريحت فيها، راه بقيت فيها اليومين هذا 5 سنين دابا. دابا انت في سيفيا وما كتنصحش الناس يحرقوا، ياك؟ اخويا بدر، جوج ولاد دربنا داروا نفس اللقطة اللي درت انا، ما بقات عليهم حتى شي اخبار مساكن. مني وليت كنزل انا للمغرب، والله اخويا ما كنقدر نشوف فيهم. ولكن هذوك الدراري انا ما نصحتهم، ما دويت معاهم، ما حتى شي حاجه. لا، ولكن واش دابا ماتوا ولا اش داكشي؟ الله اعلم اخويا. راه دابا راه اكثر من 3 سنين ما عليهم حتى شي اخبار مساكن، ما هما ما عرفوهم واش ميتين واش حيين. حتى الجثث ديالهم ما شي كاينين. واحد انا يحرق بهاد حتى الجثث ديالهم ما لقاوهمش. والو اخويا بدر. والله عرفتي ملي كتلاقى مع عائلات ومع الدرب نفس الحومه، والله اخويا بدر حتى كنحشم اصاحبي. لا، دابا شحال دابا تقريبا، دابا حاليا شحال دابا باش غبروا شحال؟ اكثر من انت ثلاث دابا سنين. انت دابا في l'Espagne، شحال دابا انت في l'Espagne؟ انا 5 سنين. 5 سنين. شحال دابا باش غبروا دوك جوج الدراري، شحال؟ اكثر من 3 سنين اخويا بدر. دابا ملي كتهبط المغرب ما كاينش الاخبار؟ لا، صافي، والدين. واش انت هبطتي المغرب، صايبتي الاوراق بعدا؟ اه، صيفط الوراق خاي بدر وهودت المغرب. اش من عام صايبتي الاوراق؟ يلاه نزلت في 2021، نزلت المغرب اصاحبي، نزلت هذاك العام. ودابا يلاه بدلت الاوراق ديالي، خديت كيفاش ديال العام. دابا انت دابا كتكذب. لا، ما نوريهم لك اللي بغيتي اخاي بدر. لا، ما تورينيش، ولكن قلتي انت دابا 3 سنين في اوروبا، ياك؟ 5 سنين. حرق. 5 سنين. 5 سنين، اوكي.